بون كاين واحد المعنى احنا نقولوها، يقول لك انا شاد لها السروال وهو يضرب فيا بالحزامه. هذه المثل راني باغي نحكي على لانغراتيتود دو لا فرونس كولونيال. انني باغي نحكي على واحد الكلمه اللي الناس ما يعرفوش المعنى تاعها الوغ كو كاع سامعينها. رشيد شاد له السروال. السروال انا شاد لك السروال وانت بالحزامه تضرب فيا. صحيح هكا. لي فرونسي كي تشوفوا لي فيلم دو غير تاع بكري، لي فيلم دو تاع افلام تاع الثوره، تشوفوا لي فرونسي من يسبونا احنا، من يسبوا جدودنا كانوا يقولوا لهم لي بونيول. هكا سامعين هذه بونيول بيان سور. انا ماذا بيا نشرح هذه الكلمه ونجبد لوريجين تاعها باش نعرفوا واش راهم قاصدين، باش نعرفوا كي نجاوبوهم، باسكو ما تنجمش تجاوب واحد راه يعايرك وانت اصلا ماكش فاهم اش راه يقول لك. صح. هذه لي بونيول باين نحكيها لكم اليوم. كي تبغوا تعرفوا لا سينيفيكاسيون تاع بونيول، كي تروحوا الديكسيونير غادي تلقوا باللي سي اون ابيلاسيون انسلتونت انفير لي ماغريبان، وداخله في لو سونس بيجوراتيف، معايره لينا. هذه اللي تلقوها في الديكسيونير. انا باين نحكي لكم من جات لوريجين تاع هذه، على هادو سماوهم لي بونيول. هنا غادي نردكم توجور لا باتاي دو فيردان. هذه يا رشيد توجور سولون لا روس ياك. واه في الديكسيونير غادي تلقى باللي سي اون ابيلاسيون انسلتونت انفير لي ماغريبان، تونيزيان ماروكان الجيريان اي سينيغالي. هادو كاع يتعايروا بهذه الكلمه من عند لا فرونس كولونيال. بون انا غادي نقول لكم هذه من جات هذه الكلمه. وهنا قلت لك غادي نردكم لا باتاي دو فيردان تاع لا بريمير غير مونديال 14 18. لا باتاي دو فيردان قلت لكم دي خطره باللي صرات en 1916. سا دوري اون اني و سا سي باسي دون لي ترونشي في فيردان اللي جايه في لو نور است تاع لا فرونس، اون ريجيون كي بارتيكوليرمون فرواد. قلت لكم يوصلهم مام الكليمات تاع لا سكاندينافي. بون اللي كنت تعرفوا باللي في الفرنسي في اللونغاج، وهنا غادي نقول واحد العبارات ماذا بيا عقلوا عليهم وروحوا الديكسيونير باش تعرفوا اش راني نقول. انا نقول لكم صوالح فيريفيابل. Le verbe donner en français, en argot français, c'est abouler. تكتب A-B-O-U-L-E-R. abouler. En argot français. Synonyme تاعها تاني c'est apporter. هذه c'est bon, ديروها de côté. Bon, في la bataille de Verdun, il y avait du froid. لا فرونس من دات منا في بكري دات جدودنا وكل شيء، ودات مام لي سينيغالي وكاع تاع لي مغربان، هما ما ينجموش للبرد. في فيدا ما كانوش ينجموا للبرد. لي فرونسي كانوا باغينهم باش يحاربوا، محتم عليهم دي فوا يدفوهم. دو لو تيرم اللي حكينا عليه تاع شوربه لا دينيير فوا. في النور تاع لا فرونس يا واحد المشروب خمر سموه لو كالفادوس تاع اون ريجيون سموه كالفادوس. سي دي بتي طاس يشربوهم باش يحموا رواحهم هما باش يدفوا، صار كيما الروم وكل شيء. عندك شوالي دي ان بو شار وماشي على ديسبونيبيليتي تاع تو الموند غالي. هما هاد دي فرونسي اللي ما يسووش تاعنا اش كانوا يجيبوا لهم؟ كانوا يجيبوا لهم اون نود في سموها لانيول. وعقلوا على لانيول تنكتب GNOLE. لانيول هذه سي اون نود في تنخدم بلا فيرمونطاسيون ارتيزانال تاع كيلكو فروي كيما لي برون اي لي برونو يخدموهم بها. الور كي تبغي نجيبوا لو فيرب ابولي كي دوني اون ارغو مع هذه لانيول. هما كانوا يجيبوا لهم لانيول ولفوا لهم باش يدفوا رواحهم كاسكو كان البرد. شو ولا يقولها فرونسي ولا يقولها ابول لانيول، زعما اعطيني لانيول. عندك شوالا ما كانوش يعرفوا يقولوا، كانوا دي سينيغالي وكانوا الناس ماشي قاريه، كانوا يقولوا ابول لانيول. من بعد هما باللونغاج اللي ما نعرفوش ولا يقولوا ابونيول. هما لي فرونسي من هذه الكلمه تاع هاد الرجال اللي راهم يحاربوا على فرنسا واللي ردوها رجال ولاو يعيروهم ويقولوا اسبيس دو بونيول. سا فيان دو ابول لانيول. ماذا بيا بعزيز خويا باسكو انت فوزات انسبيري من عند رشيد القسنطيني الله يعطيك الصحة. ماذا بيا في هذه الكلمة فو سانسبيري من رشيد الوهراني وتجاوبهم ان شاء الله ان شاء الله. انا سي رشيد ولا صح، انا سمعت باللي لي زالمون كانوا يزقيو لي فرونسي لي بونيول. بدات من الالمان اللي كان يشتم لي فرونسي. لي فرونسي اللي كانوا يقولوا تاعنا. وديجا كاين اللي يقولوا كاين ديزان فيرسيون غير هي. كاين اللي يقولوا هذيك بونيول كيما نقولوا واحد اللي يبغي حاجه قال له بو مهراز بو كذا مي شافهم يبغوا لانيول ولا يقول لهم بونيول. الوغ كو هي اون فيريتي سي